السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة عالم فاتي. اليوم ان شاء الله جيتكم بوصفة جديدة وفيديو جديد، واحد الطريقة سهلة اللي كتجي زوينة بزاف وصحية. وباش ما نطولش عليكم البنات لا فيديو، نبداو على بركة الله في الطريقة ديال التحضير ديال هاد ستيك ديال لاداند. هنا كيف ما كتشوفوا البنات عندي واحد نص كيلو ديال ستيك ديال لاداند مقطع رقيق بزاف اللي غنقدموا البنات هو وهاد الخضيره. عندي هنا البنات اللوبيا كيف ما كتشوفوا قطعتها وسلقتها بشويه ديال الملح وشويه ديال الخل. عندي هنا البطاطا حتى هي سلقتها بمليحه، واحد الخيزو قطعته على هذا الشكل وسلقته. عندي هنا البنات بالنسبه للسلطه اللي غنقدمها مع هذه الوصفه، البصله كيف ما كتشوفوا مقطعه دوائر هكا رقيقه. وعندي الخيار، عندي مطيشه حتى هي قطعتها دائريه وحيدت منها الزريعه وقطعتها دي مورسو بحال هكا. عندي هنا البنات 2 معالق كبار ديال الزبده عاديه. عندي هنا الخبز ولا باريزيان كان عندي ودخلته للفران وطحنته، هو اللي درتو على شكل شابلور. خليته شويه غليظ، ما بغيتش نخليه رقيق، خليته شويه باش يشرب ليا. هنا عندي البنات 3 المعالق كبار ديال لا موطارد. هنا عندي شويه صوص صوجا. هنا عندي قريصات الملح وشويه ديال البزار. هنا عندي 2 ريوس ديال الثومه وواحد العويدات ديال اليازير. هنا عندي القزبر والمعدنوس. ونبداو ان شاء الله في طريقه التحضير ديال هاد الستيك اللي كيجي غزال بزاف. غنقليها البنات ومن بعد غنصوطي هاد الخضيره كل حاجه بوحدها. كتصوطى بهذيك المليحه والبزار والزبيده اللي وريتكم واليازير، كتجي غزاله. غنبدا بالسوطاج ديال هاد لي ليغوم سوطي، وبقاو معايا ما تمشيو فين حتى تتبعوا الكماله ديال هاد لا فيديو. كيجي زوين عشاء ولا غدا اللي عجبكم، المهم تيجي خفيف وكيوجد في 10 ديال الدقائق. هنا البنات كيف ما كتشوفوا انا خديت هاد المقيله اللي غنصوطي فيها، درت فيها البنات هنا كيف ما كتشوفوا واحد المعلقه ديال الزبده، وغندير فيها البنات اللوبيا هي الاولى. ها هي اللوبيا، بسم الله على بركه الله. ندير هاد اللوبيا هاد الزويته كتشحر مزيان. ندير فيها القزبر والمعدنوس وواحد شويه ديال الثومه كيف ما كتشوفوا. هنا كيف ما كتشوفوا البنات انا خديت شويه ديال القزبر والمعدنوس، قريصه ديال الملح، شويه البزار ودرتها وشويه ديال الثومه. وهنا درتها البنات كتشحر. غنخليها حتى تصوطى مزيان بديك الزبيده اللي كتجي بها البيده البنات، ما تشبعوش منها حتى تشحر مزيان. وغندوز نفس الطريقه نديرها الخيزو ونديرها البطاطا. خليها تشحر مزيان على خاطرها. وغندوز للطريقه ديال الخيزو حتى تشحر هاد اللوبيا. هنا البنات كيف ما كتشوفوا انا خديت هاد شويه ديال اليازير غنديرو مع هاد اللوبيا وغنكمل التحراك ديالها حتى تشحر ليا مزيان. كيعطي البنات واحد اللذه غزاله للخضره. ديجا جربتها هي فاش قلت علاش لا اللي ما نقدمهاش ان شاء الله مع خواتاتي، كيجي غزال وكتجي فيه واحد اللذه زوينه وصحيه. اللوبيا خلاص مصوفيه، جميع لي ليغوم مصوفيين كيكونوا صحيين اكثر من اللي كيكونوا طيبين وكيكونوا مقليين مثلا ولا دايزين في الزيت. هكا كيكونوا حسن وكيجيو لذاذ وكيجيو صحيين، كتقدروا تقدموهم مع اي حاجه. انا اليوم اختاريت نقدمهم مع هاد الستيك اللي غتشوفوا حتى هو الطريقه اللي غندير ليه. كيجي لذيذ بزاف وسهل في التحضير، ما كياخذش منا وقت بزاف. يعني كيف قلت لكم في 10 دقائق اخواتاتي تقدروا توجدوا هاد الوجبه اللي كتبقى في الاختيار ديالكم، واش توجدوها غدا ولا عشاء اللي بغيتوا. المهم ان طريقتها سهله. انا البنات من بعد ما حيت هذاك اللوبيا، سمحوا لي اللوبيا مني حيتها، غندوز للخيزو. يعني غناخذوا البنات بحال الاول، غناخذوا واحد المعلقه كبيره ديال الزبده، ها هي تذوب، نخليوها على هذا الشكل حتى تشحر. وناخذوا البنات هذاك الخيزو
ديالنا اللي سلقتوه البنات. هو خاص سلقتو، رانا ما سلقتوش بزاف حتى هذا، خليت فيه واحد شويه الجهد ديال التشحار. غنزيد فيه البنات حتى هو واحد شويه ديال القزبر والمعدنوس على هذا الشكل، وغندير فيه حتى هو قريصه ديال الملح وشويه ديال البزار هنا كيف ما كتشوفوا معايا، واحد القريصه ديال البزار. وغندير فيها البنات حتى هو الثومه، لان الثومه كتلذذها هذيك الثومه اللي عصرت. ها هي صافي، وغنخلط البنات كلشي ونخليه حتى هو يتشحر كيف ما كتشوفوا في هاد الزبيده. حتى هي كتجي لذيذه بزاف. نشحروا البنات هو على هاد الطريقه، كيجي صوتي ما نقول لكمش عليه، كيجي زوين بزاف. تقدروا ياكلوه الصغار والكبار وكيجي لذيذ. هنا البنات كيف ما كتشوفوا من بعد ما حركت هاد التشحر انا غندير فيه حتى هوايه واحد 2 عويدات ولا 3 ديال هاد اليازير، حتى هما كيعطيو واحد المذاق زوين. الخيزو ديالنا كيجي لذيذ بزاف. وغنكمل نبقى نكمل الطريقه التشحار ديالو حتى يتشحر واحد شويه، ما كايناش 4 ديال الدقائق، ونحيدو من فوق العافيه ونمشي للمرحله الثانيه ديال المكون الثالث هو البطاطا. هو اللي بقى اللي غندير ليه حتى هو نفس الطريقه ونفس المقادير ديال السوطاج ديال هاد الخضره. من بعد ما كملت البنات الطريقه ديال الخيزو وحيدته من فوق العافيه، انا درت هذوك المعالق اللي بقاو ليا ديال الزبده، وغندير فوق منهم البنات هاد البطاطا ديالنا كيف ما كتشوفوا. غندير فوق منها حتى هي هذاك القزبر والمعدنوس نفس الطريقه البنات، القزبر والمعدنوس كيف ما كتشوفوا، قريصه ديال الملح وديال الابزار. وغندير فوق البنات هذيك الثومه اللي حكيت، وغنخلط هادشي كامل حتى تشحر ليا هاد البطاطا. وغنرجع معاكم باش نكملوا التسويه تاع هاد لافيديو. هنا البنات كيف ما كتشوفوا ملي تشحرت هاد ملي تسوطات مزيان غنزيد فيها حتى هي دوك العويدات ديال اليازير اللي كينسموا بزاف هاد البطاطا. اي خضر كينسموها ماشي غير البطاطا صراحه الله، المهم راه كينسموها بزاف. انا زدتها فيه وخليتها حتى نشفات كيف ما كتشوفوا هاد البطاطا من ديك الزبيده. درت فيها حتى هي داك القزبر والمعدنوس كيف شفتوا الثومه. غنزيد على واحد شويه وغنحيدها ونمشيو للادانت. هنا البنات من بعد ما كملت هذيك الخضر ديالي كلها صوطيتها غندوزو للمرحله ديال هاد لادانت. هنا كيف ما كتشوفوا خديت هذوك الوريقات شويه ديال اليازير هذوك العويدات. هنا البنات غناخذوا هاد لاصوص صوجا غندير منها كيف ما كتشوفوا هنا غير واحد شويه، وغناخذ البنات واحد الراس ديال المعلقه ديال البزار ابيض كيف ما كتشوفوا هنا، وغنحاول نخلط. غناخذ هذاك لاموطارد اللي قلت لكم عندنا 3 المعالق ديال لاموطارد، غنحاول ندير هذاك لاموطارد كامل اللي عندي، غنديرو كامل هنا وغنخلط مزيان هاد لاستيك ونرجع معكم. هنا البنات كيف ما كتشوفوا هذا هو لادانت، ها هو خلطته مزيان في داك الموطارد وشويه صوص صوجا وهذوك العويدات ديال اليازير. انا خديت هذاك الخبز كيف ما قلت لكم. هنا خديت المقيله اللي غادا ندير فيها الزيت ديالنا باش يسخن، غندير فيها الزويته باش تسخن صافي. وغنمشي مباشره نصايب هاد الستيك. ناخذوا البنات هاد الستيك بحال هكا، راه رقيق بزاف كيف ما كتشوفوا، وغنحطو في هاد الخبز. ها نتوما كيف ما كتشوفوا غنحطو نخليه في هاد الخبز على هاد الشكل. ها نتوما كيف ما كتشوفوا البنات هاد الشكل غنخليه مزيان، نديرو على هاد الطريقه. ومن بعد البنات بما سخنات ليا هاد الزويته اللي درت فوق العافيه كيف ما كتشوفوا، وغنرجع معكم البنات مباشره وغنبدا نقلي في هاد لاستيك. وباقي ليا البنات واحد المكون اللي كنديرو في الاخر
كيزيد يلدد هاد الخضيره ديالنا. ما تمشيو فين، بقاو معايا باش نكمل معكم ان شاء الله هاد لا فيديو ديال هاد لي ليغوم وهاد الستيك لادنت كيجي غزال بزاف. هنا البنات من بعد ما سخنات ليا هاد الزويته ديالي، نقرب هاد الطبسيل هنا وغناخذ البنات هاد الستيك هانتوما كيف ما كتشوفوا نديروا البنات مباشره في هاد الزويته وغنخليه وغنمشي البنات لواحد اخر ستيك واحد اخر اللي غادا كيف ما كتشوفوا هنا على هاد الشكل هانتوما. كنحاول البنات نمرمدو مزيان هاد كنسوسو على هاد الشكل وكنمشي بيه مباشره ونديرو فيه المقله ونخليهم البنات يتقلاو مزيان. وملي يتقلاو ان شاء الله غنرجع معكم البنات باش نكملو هاد لا فيديو. هانتوما البنات كيفاش كيجي ملي قلبتهم، راه كيجي البنات لذيذ بزاف بهذاك الخبز. اول حاجه ما كنضيعوش هذاك الخبز اللي كيبقى واخا يبس، كنحاولوا نديروه في الثلاجه، من بعد كنديروه في الفران حتى كيقصح مزيان، كنحكوه ولا كنطحنوه. المهم الطريقه اللي بغيتو ديروه ليها كنعاود نوفروا ما ناخذوا هذاك لا شابلير من الزنقه اللي ما عرفناهش كيفاش طاحنينو كيفاش موجود. من الاحسن من الدار اي خبز ديال الدار ولا ديال الزنقه حتى يبس حتى يكرم يدار في الفريغو ولا ما غنستعملوش ديك الساعه، ومن بعد نجبدوه غنستعملوه في لا شابلير بحال هكا. تقدري تقلي به حتى الحوت، تقلي به اي حاجه، المهم كيجي لذيذ بزاف. وهذا هو الشكل كيف ما كتشوفوا كيفاش كتجي التحميره ديالو. بحال هذه مازال ما تحمراتش، غنخليها حتى تحمر وما كيشربش ليا كاع الزيت لان داك الخبز اللي فيه هو اللي كيشربو. غنبقى غدا البنات على هذه الطريقه على هذا الشكل حتى نكمل ونمشي معكم للشلاضه اللي عندي اللي غندير فيها حتى هي واحد المكون كيجي لذيذ بزاف. هنا البنات كيف ما كتشوفوا من بعد ما تحمر عندي مزيان هاد الستيك غناخذ واحد الطبيسيل هكا غندير فيه البابيي وغنحطو فيه باش يزيد حتى هو يشرب ليا هاد الستيك ديالنا مزيان بما قدمته بلا ما توصل. ها هو هذا حتى هوايا هانتوما كيف ما كتشوفوا راه تحمر مزيان. غنديرو في هاد الطبيسيل اللي درت فيه البابي كويزين بما نشفو ليا ونرجع نكمل معكم البنات. هنا البنات كيف ما كتشوفوا ملي كملت هاد البلا ديالي هانتوما البنات كيفاش جا على هاد الشكل. ما شهيتكم فيها البنات. انا غندير واحد شويه ديال الحامض فوق هاد اللوبيا وغنديرو فوق من هاد الخيزو لان الخيزو كيشكر الحامض. هذا هو الطبق النهائي ديالي كيف ما كتشوفوا. كيجي ما نقول لكمش البنات كيجي بالريحه غزاله، منظر وماكله وديكور ما نقولش لكم جا غزال، واللذه ديالو زوينه بزاف. وهاد السلطه ديالي كيف ما كتشوفوا ها هي درتها بالمطيشه والبصله والخيار بقشورها وعصرت فيها شويه ديال الحامض ودرت فيها شويه ديال الابزار بلا ملح لان الحامض كيكون يعطي الملوحيه. وهادو البنات هما لي ستيك ديالنا نتوما كيف ما كتشوفوا كيفاش جاو زوينين بزاف وشاربين الزيت ما تيهزوش نهائيا الزيت كيف ما كتشوفوا. هانتوما البنات شاربين ومنظر وديكور حتى هما غزالين. قدمتهم واحد شويه ديال الزيتون مشرملاه بالقزبر والمعدنوس والثومه وزيت العود حتى هما كيجي لذيذ بزاف. هذا هو الطبق البنات النهائي ديالي. كنتمنى من الله يعجبكم البنات لا فيديو ديال اليوم ونخليكم على خير في رعايه الله. وما تنسونيش البنات لي لايك ديالكم ولي كومونتير اللي تيشجعوني كيدعموني وكيحفزوا القناه ديالي كيخليوني نعطي اكثر للقناه. بارطاجيو البنات لا فيديو ديال عالم فاتي فضلا وليس امرا. بارطاجيو مع الحباب والاصحاب والاصدقاء باش تعم الفكره. واي حاجه درناها واخا تبارك الله مغربيات تبارك الله كلشي تيعرفوه، وانما كيبقاو الوصفات او الفيديوهات ديال الوصفات كيختلفوا على حسب المدينه وعلى حسب المنطقه. ما تنسونيش البنات بلي لايك ديالكم. شكرا لكم بزاف وفي رعايه الله البنات. الفيديو اخر ان شاء الله. بارطاجيو عالم فاتي ما تنسوش في رعايه الله.